بعتقد الحب صعب. أنا ونادين قلنا زمان ناويين نقعد مع بعض هيك قعدة طويلة. بتحسي حالك قدرانة تفوتي حدا هلا على حياتك؟ بحس إنه في شيء بسلافة بيشبهني. هلا أنا متمردة كنت. ما بتحسي أوقات إنه تعبتي؟ بصراحة مع نادين نسيب نجيم وسلافة معمار، الأحد 10 بتوقيت السعودية على MBC 1.